ما تدخلش لي العقليه، دير راسك. الكبير طالع دخل مروان، دخل مروان. المشكل تقولي له كيف تقولي فينا هو تيدخل يدخل يخرج، خاصة شنو. إذن شاب حروق على الاب ديالو، ما عارفش الاخبار ديال الاب ديالو، اذا بغى يدخل وليد اسفانيه حمايه ليه. رجال السلطات ورجال القوات المساعده منعوه. المأساة. انا نرتاح الساعه، خصني نشوف ما شفتوش. انا ما غنرتاح. انا قالك تقول لي كي تقول لي فينا وتبدا يكتب عليك. ما شنو التليفون؟ كان راجل كامل، راجل 70 عام. نعرفوها صاحبي، نعرفوها صاحبي، الله يسكرها صاحبي. سدو خوك راه داخل الدار كيمشي حافظ. اخويا راه لقيتو الفوق، الشعب تي فينا وكاين ما عرف فينا. بحال كاين واحد هنا. ما ماشي خويا هذا، اسماعيل خويا، هذا الشعب ماشي خويا. إذن مئات من الاسر، هذا هو حال هذا. ماشي هذا، اش نقول لك؟ يعني اللي خارج المدينه القديمه مشغول على اللي داخل في المدينه القديمه. يعني غنعرفوا شنو واقع لداخل المدينه، باقا غارقه. صاحبي حق الرب صاحبي. كنتمناو نسمعوا خير المشاهدين.